بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. الآيات من سورة الكهف، وهي في سياق رد الله تبارك وتعالى وبيانه لهؤلاء الملأ من قريش الأغنياء الذين اعتزوا بأموالهم وما أعطاهم الله تبارك وتعالى وأنفوا أن يدخلوا الدين مع الفقراء والمساكين. قال جل وعلا: واضرب لهم، اضرب لهؤلاء مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب. هذا هو الغني، والله تبارك وتعالى هو الذي جعل هذا، وذلك أنه خالق الخلق سبحانه وتعالى، وهو مدبر الأمر، وهو رازقهم سبحانه وتعالى. فهذا الغني ما كان غنيا إلا بالله تبارك وتعالى وبعطاء الله، فالله هو الذي جعل له هذا. قال: جعلنا لأحدهما جنتين، بستانين، الجنة البستان، من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. وهذا من أطيب الثمار وأحسنها في الأرض، الأعناب والنخيل. وإذا كانت الأعناب تكون إما أرضية أو معروشة، والنخل حولها فيكون المنظر أبهى وأجمل، فإن هذه تكون دون المستوى، والنخل يظهر على امتداد البصر، وقد حف البستانان كل بستان من البستانين بالنخل، وأصبحت الأعناب في الوسط، منظر بديع جميل. قال جل وعلا: ثم قال: وجعلنا بينهما زرعا، بين الأشجار العنب الزرع اللي هو الصغير، بين الأعناب وبين الأعناب والنخيل، وهذا يعني الساحة والمساحة كلها يعني امتلأت بالخضرة، فالزرع الصغير بعده الأعناب بعده النخيل في آخره، وفي مد البصر يعني يجد الإنسان البساط الأخضر ممتدا يعني أمامه. قال جل وعلا: كلتا الجنتين آتت أكلها. هذا من تمام النعمة وتمام البهاء والجمال والثمرة. كلتا الجنتين يعني كلا البستانين آتت أكلها، أخرجت ثمرها. الأكل ما يؤكل منها وهو الثمار، يعني الزرع
كامل الثمرة، والأعناب مكتملة الحمل، والنخيل مكتملة الثمرة، آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا. تظلم تنقص، يعني ما في نقص. النخل أحيانا يعني تحمل في سنة أكثر من السنة التي بعدها، تترك، تقول تريح سنة، تترك سنة، ثم يأتي ثمارها في السنة التي بعدها. لكن الله تبارك وتعالى أخبر بأن هاتين الجنتين يعني كل يعني الأشجار قد آتت ثمارها كاملة ولم تظلم منه شيئا، تنقص شيئا من الثمرة. الظلم هنا بمعنى النقص. قال جل وعلا: وفجرنا خلالهما نهرا. وهذا يعني من البهاء والجمال، وكذلك من المكنة والبقاء. فالأنهار تجري من بين يعني البستانين. قال جل وعلا: وكان له ثمر، يعني وقف صاحب هاتين الجنتين في الوقت الذي أثمرت فيه، يعني أثمر فيه بستانه. فقال لصاحبه، هذا الآن نجد يعني الله تبارك وتعالى يصور لنا المنظر. هذا رجل غني صاحب بستانين، والبستانين في تمام البهاء والجمال والنعمة والثمار، وكذلك القدرة على الاستمرار والبقاء. فالنخل من الأشجار المعمرة المثمرة المعمرة، والأعناب كذلك شجر مثمر معمر، والمياه لا تنقل من بعيد وإنما تجري خلال الأشجار. فأرض جيدة، أنهار جارية، أشجار ثابتة، فأمر مستقر، يعني أمر يراه صاحبه أنه باق ومستقر، وليس هناك مشقة وتعب في إحيائه وإبقائه يعني على كماله وبهائه. قال جل وعلا: فقال لصاحبه وهو يحاوره، قال لصاحبه الرجل الثاني الفقير: أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. الكبر والتعالي. أنا أكثر منك مالا، مال كل ما يتمول طبعا هذا المال، هذا البساتين المثمرة هذه. أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا، أعز أكثر وأغلب. نفر أنفار من حاشيته وخدمه وأعوانه وجماعته الذين حوله. قالوا لا، فهو مفتخر، افتخر بماله بساتينه، وافتخر بمن حوله من الأعوان والخدم والحشم، وأعز نفرا. قال جل وعلا: ودخل جنته وهو ظالم لنفسه بهذا الكبر والتعالي والظن بأن الذي أوتيه إنما هو حظه ونصيبه وإرثه وكرامته التي يستحقه. قال: ما أظن أن تبيد هذه أبدا. لا يدخل في ظني أن يكون لهذه يعني أن تبيد، أن تهلك هذه أبدا. إيش تهلك؟ يعني كل الأسباب لبقاء هاتين الجنتين، الأسباب المادية كلها ميسرة: الماء الجاري، الأرض الجيدة، الأشجار الثابتة. قال: ما أظن أن تبيد هذه أبدا. ثم: وما أظن الساعة قائمة. أنكر البعث، وأن يكون هناك يعني حياة أخرى بعد هذه الحياة. وما أظن الساعة يوم القيامة قائمة، أن هناك قيام بعد هذا الموت، وقيام لله تبارك وتعالى وحساب. ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. يعني أنه لو حصلت هناك أن يكون هناك لي عودة، يعني على فرض أن يكون كما يقول يعني الرسل والأنبياء أن هناك حياة أخرى بعد هذه الحياة، لأجدن باللام المؤكدة خيرا منها منقلبا. سيكون نهايتي ومنقلبي أن أجد خير من هذه الجنة. فهو استحقاق وجدارة. فما دام أنني قد استحققت ونلت هذا الحظ في الدنيا، فسأناله في الآخرة. كما يقول الجاهلون: غني الدنيا غني الآخرة. ما دام أنه قد أوتي هذا،
فإنه سيجد هذا كذلك في الآخرة. كما قال العاص بن وائل السهمي نفس مقالة، هذه مقالة أيضا يعني رجال من قريش، لما قال لصهيب رضي الله تعالى عنه، راح يطلب منه مال كان له خدمة أداها صهيب له، وقال له أعطيني أجرتي، فقال له لا أعطيك حتى تكفر بمحمد. فقال له لا أكفر بمحمد حتى تموت وتبعث. قال له حتى تموت وتبعث بعد ديت، يعني أنه لن يكون مني كفر بنبي الله صلوات الله وسلامه عليه. قال له أو نبعث؟ هذا مستهزئا العاص بن وائل السهمي، وكان رجلا غنيا ذا مال، وكان إذا بس غضب له 50,000 من قومه. فقال له أو نبعث؟ قال نعم تبعث. قال له خلاص إذن انتظر، إذا بعثت فإنما سيكون لي مال فأعطيك أجرتك. استهزاء. قال جل وعلا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول. الذي سيرث ويأخذه هو جريمة التي أجرمها في هذا، ونرثه ما يقول. هذا الإرث، هذا الذي سيحمله يوم القيامة، يعني نتيجة هذا القول الكافر، ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. فهذا الكافر الذي ضرب الله تبارك وتعالى به المثل هنا يعني كفار قريش، قال ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. هنا بدأ صاحبه الفقير المؤمن يقول له، قال له أكفرت؟ قال له صاحبه وهو يحاوره في هذه المحاورة، يعني سمع منه ويرد عليه، جاء من حارة الأمر، يعني رجع فيرجع إليه الكلام وهو يرجع إليه الكلام. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا؟ قال له الله تبارك وتعالى أنت الآن كافر به وتظن أن أولا أن هذا جدارتك واستحقاقك، وأنك استحققت هذا الأمر، وأنك أخذته هكذا عن جدارة وعن استحقاق، وأنك كأنك الذي أنشأت هذا وأوجدته وكان لك على هذا النحو، ولا تظن أن هذا فضل الله تبارك وتعالى عليك وإنعامه عليك، وهذا عطاؤه سبحانه وتعالى. فقال له أنت ماذا كنت؟ كفرت بالذي خلقك من تراب، اللي هو أصل الخلق آدم عليه السلام، ثم من نطفة وهو كل النشأة، فأنت من هذا، يعني بدايتنا كلها من التراب، ثم أنت من نطفة، أمر صغير ما ليست فيها هذه القدرة ولا هذا العلم ولا هذه ديت ولا هذا الغنى، فنطفة قذرة، ثم سواك رجلا، طورك من هذه الشيء الحقير هذا حتى أصبحت رجل. فهذا هو الله تبارك وتعالى هو الذي أنشأك، وبالتالي كل ما هو ملك يديك إنما هو إن شاء الله تبارك وتعالى لك وعطاؤه لك. ثم سواك رجلا، وهنا كلمة ثم سواك رجلا يعني فيها نوع من التحقير لهذا الغني الكافر والاستهزاء به، أن الله تبارك وتعالى يعني هو جعل منك رجلا لم تكن شيئا. بديت عندما صرت رجال تكفر بالله تبارك وتعالى وقد كنت على هذا النحو. لكنه الله ربي، أمانة، لكن استثناء هنا له، لكن هو الله ربي. أنا أعتقد بأن الله تبارك وتعالى ربي هو خالقي، هو الذي أنشأني، هو الذي أوجدني سبحانه وتعالى، ولا أشرك بربي أحدا، ولا أشرك بربي أحدا. كل ما هو عندي إنما هو عطاؤه سبحانه وتعالى، فأنا به وجدت، وهو الذي أوجدني، وهو الذي رباني، وهو الذي يعطيني سبحانه وتعالى، وهو ربي لا إله إلا هو الذي يعني سيدي ومولاي وأمري كله إليه. لكنه الله ربي، كل ما يحمله معنى الرب هنا، يقول لكنه الله ربي ولا أشرك بربي أحدا، فأجعله ند كما هو أشرك نفسه بالله تبارك وتعالى، وجعل نفسه هي
يعني الموجدة الخالقة الرازقة، كأن هذا هو فعله وهو عطاؤه، فأشرك نفسه بالله تبارك وتعالى. قال له أما أنا فلا أشرك بربي أحدا. ثم وجهه إلى الخير، قال له ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ولولا هلا، يعني كان الذي ينبغي والذي يعني يتوجب عليك إذ دخلت جنتك، بستانك هذا، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هذا الذي كان يجب أن تقول، ما شاء الله، يعني الذي شاءه الله تبارك وتعالى هو الذي يكون. ما شاء الله كلمة تبريك ونسبة الأمر هذا إلى الله تبارك وتعالى. فهذا البستان الذي تجري فيه هذه الأنهار، تحفه هذه الأشجار، ينبت هذه الثمار، كلها بمشيئة الرب تبارك وتعالى، بخلقه ومشيئته. ما شاء الله، الله هو الذي شاء هذا سبحانه. لا قوة إلا بالله، لا قوة في أي مخلوق إلا بالله. القوة التي في الزرع، القوة التي عندك أنت من المال ومن العطاء، كل هذه القوة من الله تبارك وتعالى. لا قوة أي في كل مخلوق إلا بالله سبحانه وتعالى. الله هو الذي خلقها وهو الذي أنشأها وهو الذي أعطاها سبحانه وتعالى. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا، فكان ينبغي أن تذكر نعمة الله هذه عليك. ما تشوفني أنا أقل منك مالا وولدا، فكان ينبغي هذا عندما ترى أن هناك غيرك لم يعطى الذي أعطيته، فإذا هنا تتذكر فضل الله تبارك وتعالى عليك، وتقول شوف الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله أعطاني هذا، وغيري لم يعطه الله تبارك وتعالى، هذا تفضل منه وإحسان من الله تبارك وتعالى لي، فقد تفضل عليه وأحسن. فيكون هذا زيادة، يعني عندما ترى من هو أقل منك يعني حظا في هذه الدنيا، يزداد شكرك لله تبارك وتعالى الذي جعلك على هذا النحو وأنعم عليك بهذا النحو، ولم يعني يجعلك مثل هذا الفقير، فأعطاك من يعني هذه الثمرة العظيمة والحسنة العظيمة في الدنيا. قال له إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ثم قال له أما أنا لا، أنا يعني إن لم أكن قد أعطيت هذا في الدنيا فإن أملي ورجائي في الآخرة. قال فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك. قال له الدنيا ليست هي يعني مطمعي ومطمحي، ولكن مطمعي ورغبتي إنما هو في شيء بعد هذه الحياة. فعسى للترجي، يرجو هذا العبد من الله تبارك وتعالى ربي، وهنا ينسب نفسه إلى الله تبارك وتعالى الرب الإله الذي بيده كل شيء سبحانه وتعالى، أن يؤتيني خيرا من جنتك، هي في الآخرة أحسن من هذه البساتين. فعطاء الله وما ادخره الله سبحانه وتعالى لعباده الصالحين في الآخرة أكبر من هذه. ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. أما أنت جنتك هذه الدنيوية، هذه مع كفرك آيلة إلى الخراب والدمار. ويرسل عليها على يعني جنتك هذه حسبانا، عذاب من السماء، عذاب من السماء يبيدها فتصبح صعيدا زلقا. تصبح هذه البستان الذي اعتززت به ويعني افتخرت به ورأيت أنه لا يبيد، يصبح صعيد أرض ما عليها شيء. الصعيد هو الأرض التي ليس فيها نبت. الزلق هو الأرض التي يعني تزلق وتزل فيها القدم، ما في شيء. أو يصبح ماؤها غورا، يغور الله تبارك وتعالى هذه الأنهار الجارية متفجرة من هذه العيون. الغور هو يعني سقوط الماء، غار بمعنى ينقص إلى الأسفل وفار إلى الأعلى. فالنبع الذي للأعلى هذا يغوره الله تبارك وتعالى، يجعل ذهاب الماء إلى أسفل الأرض. أو يصبح ماؤها غورا، يعني ساقطا في الأرض فلن تستطيع له طلبا. إذا غار ماؤها وجفت آبارها
وقفت عيونها المتفجرة هذه فإنك لن تستطيع له طلب، ما يكون عندك سبيل إلى أن تركض وراء الماء في باطن الأرض لتستخرجه. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا، لن تستطيع لهذا الماء طلب، يعني تنبعه وتطلبه من باطن الأرض لتخرجه. فقال له أنا أشوف أملي في الآخرة، وأما بالنسبة للدنيا هذه قد بالنسبة التي عندك هذه قد في أي وقت ما دام كفرت بالله تبارك وتعالى يعاقبك، فتبيد بصورة من الصور، يا يجي لها آفة من السماء أو يعني آفة من الأرض. قال جل وعلا وأحيط بثمره. أحيط بثمره يعني أنه أهلكه الله تبارك وتعالى، ومعنى أنه أحيط به يعني من كل الثمار، يعني كل ما كان له من هذه الثمار أحيط بها من جميع الجوانب وهلكت. وجاء هنا العقوبة سريعة، والنص هنا خاطف، أحيط بثمره، كلمتين فقط، جملة من كلمتين بالبناء لما لم يسمى فاعله بإهلاك هذه الأرض. والذي فعل هذا أمر الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا وأحيط بثمره بأي صورة من الصور، إما بجائحة نار شبت فيها من جوانبها، ريح عقيم دمرتها، المهم الله يقول وأحيط بثمره، وجاء النص يعني مجملا وسريعا ليبين أن الهلاك في لحظة واحدة. ثم يصور الله تبارك وتعالى لنا حال هذا الغني الكفور، يقول فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها. يقلب كفيه يعني يضرب كفا بكف، مرة يجعل اليمنى فوق اليسرى ومرة اليسرى فوق اليمنى، كحال الذي سقطت به يعني مصيبة كبيرة، فيقوم يصفق إحدى اليدين على الأخرى وهو يعني مبلس مبهور. فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها. أولا تذكر كل يعني العمل الذي أنفق فيه الأموال، في شق الأنهار، في بناء في غرس الأشجار، في تمهيد التربة، لا قد زرع ما يطلع إلا بجهد جهيد. فإنه قد أنفق في بناء هذا البستان، لعله أنفق يعني مدخراته ثمرة عمره على ما أنفق فيها من المال. الله يقول وهي خاوية على عروشها، خاوية فارغة على عروشها. العرش هو السقف، ومعنى ذلك أن السقف سقط وسقطت عليه الجدران، فكأنه هديت. وكذلك هذا يصور كذلك يعني رأس وقمة الأشجار تسقط وتسقط عليها الفروع وكذلك والأغصان، فأصبحت خاوية على عروشها. العرش أصبح تحت وما حوله أصبح فوقه. ويقول نادما متحسرا يا ليتني لم أشرك بربي أحد. يا ليتني كلمة للتمني، ليت للتمني يتمنى، ولكنه أمر بعيد، لم أشرك بربي أحدا، ما وقع مني هذا. والذي أشرك به نفسه، الذي جعلها شريكا لله لأنه رآها أنها هي الموجدة وهي الخالقة وهي المستحقة، هو الذي استحق هذا وأخذه بهذا بجدارة. نفس قولة يعني مشرك العرب الذين كانوا يظنون بأن الله هو الذي اختصهم بما اختصهم به من الغنى، وحرم من حرم من الفقر. ولذلك قاسوا أيضا يعني عطاء الدين على عطاء الدنيا، قالوا لو كان هذا خيرا ما سبقنا إليه، لو كان الدين خير ما سبقنا إليه بلال وعمار وعبيدنا وأرقانا. فكما أعطانا الله تبارك وتعالى هذا العطاء يعني في الدنيا، أو كما أعطينا هذا العطاء في الدنيا عطاء الدنيوي، فكذلك لو كان الدين خير وكان هذه كنا احنا أولى وأجدر به.
الله يقول ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله. النفر الذي اعتز به أنفاره، أولاده وخدامه ومن حوله وحاشيته، ما قدروا يدفعوا شيء من عذاب الله تبارك وتعالى عنه الذي جاءه على هذه البستان. قال ولم تكن له فئة، جماعة، ينصرونه من دون الله. ينصرونه النصر يعني يعتز بهم، يقفون ويدفعون عنه هذا البلاء الذي حل به من دون الله، الذي أراد الله تبارك وتعالى به هذا يعني الهلاك. وما كان منتصر بنفسه، لا هو منتصر، لا يستطيع أن ينتصر بنفسه، وليست عنده فئة يستطيعون أن ينصرونه من دون الله. قال جل وعلا هنالك الولاية لله الحق. هنالك في هذا الوقت تذكر هذا الكافر أن الولاية لله الحق، الله الحق سبحانه وتعالى. الولاية اللي هي الولاء، النصرة، المحبة. الله تبارك وتعالى ولي عباده المؤمنين، فهو معهم وهو مؤيد لهم سبحانه وتعالى. ومن يتخلى الله تبارك وتعالى عنه فلا ولي له ولا ناصر له. فالولاية الحق لله تبارك وتعالى، يعني هذا تيقن بأن يعني الرب الإله سبحانه وتعالى هو الولي وحده سبحانه وتعالى. لكن تذكر هذا بعد فوات الأوان، وبعد أن أنزل الله تبارك وتعالى به هذه العقوبة في الدنيا، ووقف يعني وحيدا خاسرا لكل ما عنده. أو هنالك في الآخرة الولاية لله الحق، يعني الولاية كل من والى الله تبارك وتعالى الرب الحق. الحق هنا صفة لله تبارك وتعالى، ذلك أن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل. فهناك تظهر من يواليهم الله تبارك وتعالى، هل هم أهل الإيمان وإن كانوا من أهل الفقر ومن الضعف والمساكين، أم هم هؤلاء الذين أعطاهم الله تبارك وتعالى في الدنيا وهم كفار محرومون. فهذه ليست هذا عطاء هؤلاء الكفار، ما أعطاهم الله تبارك وتعالى في الدنيا ليس الدليل ولاية، ليس لأنه يواليهم ويحبهم وينصرهم ويؤثرهم فأعطاهم هذا المال، لا، وإنما هذا كان يعني ابتلاء لهم من الله تبارك وتعالى وفتنة لهم من الله، هل يشكرون أم يكفرون؟ وقد كفروا فلا يجدون لهم بعد ذلك عندما تنزل بهم العقوبة في الدنيا أو تنزل، وكذلك تنزل بهم العقوبة في الآخرة، يعلمون أن الله هو الولي سبحانه وتعالى. وعندما يرون أن هؤلاء الذين كانوا يحتقرونهم ويستصغرونهم أصبحوا هم في نعمة الرب تبارك وتعالى وفي الجنة، حتى إن أهل الأعراف يقولون لهؤلاء بعد أن يكونوا في النار هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة، يقول لهم هؤلاء دول الفقراء اللي هم أصبحوا في الجنة الذين أقسمتم أنتم أيهم الكفار لا ينالهم الرحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. فالله يقول هنالك الولاية لله الحق. هنالك في الآخرة تظهر موالاة الرب تبارك وتعالى لأوليائه، وأن ولايته سبحانه وتعالى لأوليائه المؤمنين هي الولاية الحقيقية. أعطاهم الله تبارك وتعالى أعظم شيء في الدنيا وهو الإيمان به سبحانه وتعالى وتقواه وعبادته، هذا أعطاهم الله تبارك وتعالى، هذا أعظم عطاء، وليس هذا العطاء الدنيوي الذي يعطيه الله تبارك وتعالى لمن يحب ومن لا يحب. ثم عطاؤهم بعد ذلك في الآخرة في الجنة. هنالك الولاية لله الحق، هو الله خير ثوابا، لا يثيب أحد كما يثيب الله تبارك وتعالى. يعمل عمل ويأخذ أجر عليه ثواب عليه، هذا لا يمكن. هناك من يثيب كثواب الله تبارك وتعالى إذا كان له أن يثيب، فمن يثيب في الدنيا يعطي ثواب في الدنيا ثواب يعني محدود، أما الله تبارك وتعالى هو خير ثواب وخير عقبة. العاقبة الحسنة مع كل من مع الله تبارك وتعالى، من كان مع الله فهذه عاقبته حسنة. عرف هذا دي. في النهاية هؤلاء الفقراء المساكين هذه عاقبتهم عند الله تبارك وتعالى اللي هم أهل الإيمان،
وهؤلاء الأغنياء أهل الكفر الذين اعتزوا بغناهم هذه هي عاقبتهم. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحسن عاقبتنا في الأمور كلها. استغفر الله لي ولكم كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.